ريمان، عمرك 22 عام، ما عمرك ما تزوجتي؟ لا، عازبه. عازب، ما وعدت حتى بواحد بالزواج؟ لا، هاد بحال الساعة لا. دابا مع حد كتقولي لي راني باغياك وراه نموت معاك ونطيح معاك في لا. البيت؟ لا، يلاه كانت عندنا سياره، هدرت مع واحد الولد وبالحق ما كملناش، زعما ما هدرناش حتى الهضرة هذه شي 3 ايام وصافي، يعني ما هدرناش كاع باش حتى واش نتفاهموا ولا لا، صافي انا خليت الموضوع. ايمان. الصراحة. عازبه، عازبه وما عمرها ما تزوجت وما موعده واحد بالزواج، دابا باغا تتزوج. واخا، اش كديري في حياة ريمان؟ خدامه الحمد لله. اش خدامة؟ Réceptionniste، خدامه réceptionniste، يعني كنستقبل الناس مثلا، كيفاش ما عرفتش شنو هي بالعربيه، réceptionniste، réceptionniste. فين؟ دابا حاليا في واحد centre de physiothérapie، يعني ديال الترويض، ولكن شوية غادا نبدل، نقدر نولي نديرها في هذا في اوتيل. مزيان، الله يسهل عليك. و ما مبليه بتا حاجة بعدا؟ لا، الحمد لله، مبليه غير شوية بماكياج، داكشي ديال البنات، زعما skin care و هادشي حوايج. لا، انا كنهضر على البلية الخايبه، ما مبليه. لا لا لا. ماشي اخر، ماشي مشكل. الانسان بنت البنات هي البنت هي البنت عاشت تبلعها بالعكار والماكياج وبالمصيبه. والله لا. ما داكشي ولا شي حاجة اخرى. بصح. راه كاينين شي بنات مساطين، كتحل الماريو ديال الماريوات، كاين شي ماريوات في الدجاج. طيحوا عليك الحوايج. في المراية وكتجلس تجلس كرسي وتبقى تماكي. بصح. وتهضر مع راسها. هذيك ماشي مشكل، ها خليها منتقعه مع راسها. بصح. ها ما كاينش شي اخرى. والله. مادام كاع جالسة في دارها وعشان انت وحسب راسها وتتلعب مع راسها، ها خليها، ها ما تمشيش تلقاها في شي جهة اخرى. واخا، وكتصلي؟ اه، ضروري، ديما الحمد لله. ناتي واحد الطوبه نشرش عليه واحد شوية ديال الفليطوكس، حيت مرة مرة هذا تنبان ليا شي واحد هذا كنرشهم فليطوكس. اجي اجي اجي، d'accord. واخا، كتصلي الحمد لله قلتي. الحمد لله. مرضية الوالدين بعدا؟ ضروري. هاي داك بها الام ديالك قبيلة، تبارك الله. انت سمعتيها. الحياة. اه، الحمد لله. وانت في مدينة ساكنة؟ انا ساكنة في ميلانو. ميلانو dove؟ Lambrate؟ No، dopo i Navigli، vicino ai Navigli. Vicino i Navigli. عرفتي Piazzale Negrelli؟ مهم قريبة من Navigli، 10 دقائق من Navigli. Navigli، واخا. و اش نقول لك، انا كنعقل على لامبراتي ديك ميلانو حيت فيها واحد مول بيتزا. انت فين؟ حدا station كاين واحد مول بيتزا ديال الاكوادور. عرفت، لا عرفت لامبراتي، ولكن طرونشات زينين. انت فين؟ ممكن ما عرفتش واخا واش ميلانو ثاني. انت فين؟ اني zone؟ تما حدا دوك مول البيتزا. اه مزيان. تلقايني انا حصلت، نحصل عاد تما ناكل دوك الطرونشات، هاد شيفونا، هاد مارغريتا، هاد طون. الصحة والراحة. الله يعطيك الصحة. انا راه هادشي اللي كاين، الانسان يتهلا في راسو. بصح، هادشي اللي كاين. واخا، و سيدي بغيتي تزوجي باش خاص يكون نقولوا من 25 ل 35، يكون مهلي في راسو. من 25 ل 35. وكيفاش المواصفات ديال هذا الراجل اللي بغيتي؟ اول حاجة يكون كيصلي طبعا، كيخاف الله، باش يكون كيخاف حتى فيا انا، زعما الله يكون كيقدرني ويحترمني، يكون يعني عنده علاقة زوينة حتى مع عائلته، مع امه، ويكون مسؤول، يعني قاد على المسؤولية ديال الزواج، قاد على المسؤولية ديال دارو، ديال مرتو، ديال وليداتو، وزعما صافي هذا الشيء. نقدر نقول لك مواصفات في الشكل، الحاجة الوحيدة ديال الشكل، نقدر نقول لك الطول، انا فيا متر 70، donc خاصني شي حد يكون فيه متر 80 الفوق. ايوا، بطبيعة الحال، واش الراجل المراة غتاخذ راجل قصر منها؟ ما جاتش. هذاك الشيء اللي كاين. ضروري المراة الراجل خصو يكون طول من المراة. ومن متر 70، خصو يكون هو متر 80 الفوق على الاقل. ويكون وشنو، ماشي مشكل يكون في المغرب؟ الا كان في المغرب، الصراحة باش نقول لك الصراحة ما تناقضونيش، حيت بزاف ديال الناس ما كيتفاهموش هذا الشيء، ولكن الا كان في المغرب يكون ميسور الحال، حيت ما نقدرش نمشي نعيش في المغرب في واحد الحاله، فهمتي، اللي انا déjà عايشه هنا الحمد لله مزيان، خدامه على راسي. من حقك. فهمتي، يكون ميسور الحال الا كان في المغرب ما عنديش مشكل نعيش في المغرب، الا كان هنا من الاحسن يكون عنده وراقه. شوفي، من حقك، انا كنعاود نقولها، من حقك ومن حقك وفوق حقك اللي لانك انت عايشه هنا في طاليان، عايشه بخير، مستوره، هذا، ولا مشيتي للمغرب خصك تعيشي في نفس ال niveau. هادشي اللي كاين. ماشي قلت لك انا زعما لاباس عليا ولا عندي الفيلات ولا. انت عايشه في واحد المستوى ديال العيش، خصك تبقاي في هذاك المستوى. ما قلناش غادي نعيشوا البذخ ولا، هذا من حقك. والعمر ديالو قلتي يكون من 25 ل 35. آه. Mamma، mi porti per favore un po' d'acqua؟ سميتك دريس؟ اه. دريس، شحال في عمرك؟ 35. دريس، 35 عام، فين ساكن؟ ايطاليا. ايطاليا، فين في ايطاليا؟ بيتشينسا. بياتشينزا، مزيان، بياتشينزا. وشنو كدير في بياتشينزا؟ خدام. اش كتخدم؟ في una responsabile da una fabbrica che fanno mangimi del cani، del gatti، فهمت؟ اوكي، مزيان، الله يسهل عليك. اللهم امين اخو. و واخا دريس، 35 عام، ساكن في بياتشينزا، و اش غنقول لك، ياك ما مبلي بشي مصيبة كحله؟ لا. ما مبلي بوالو؟ الحمد لله. لا كارو لا شراب لا؟ لا، الحمد لله. الحمد لله، هذا مهم، هذه اهم حاجه. وكتصلي؟ لا. آه، انا عجبتيني بصراحة ديالك، لا. ما نكذبش، علاش غادي نكذب؟ برافو برافو، كيعجبني الانسان يكون معقول. الله يهدينا، الله يهدينا. امين امين. الله يهدينا يا رب. آمين. اللهم امين. واخا، وانت في بياتشينزا ما موعد حتى وحده بالزواج؟ لا. ما كنتي كتعرف حد واحد، ما كتعرف حد، ما كت Non، déjà كنت كنعرف، راه عادي، راه ماشي كنت نعرف. كتعرف. هاد المعرفة كي دايرة المعرفة؟ mais ما كتبش، يعني معرفة يعني عادي كصديقه، زعما مصاحبه، فهمتيني، relation. تقدر تدور تبدل ال position عندك تما على الضوء، كتبانش مزيان. لا، دور، لا قدرتي تبدل حتى عندك الضوء. Non، هكا هادشي يبان هكا. لا والو والو. والو، ما عرفتش كيفاش. لا، رجع رجع كيما كنتي، رجع عرفت كيما كنتي. التليفون. آه، رجع كيما كنتي. اش من تليفون هذا؟ اش من تليفون؟ ايفون. هذا الايفون هذا؟ اي. هذا الايفون. بحال تهرس واحد. ولا هذا ايفون هذا؟ هذا ايفون، اه. انت تغسل بالبوله ايفون هذا؟ اش غنديرو؟ هذا ايفون. ايفون. واخا، ماشي مشكل. دريس، 35 عام، ساكن في طاليان، ساكن في بياتشينسا، عنده 35 عام، خدام fabbrica. انت مسؤول؟ اه. وانت من غير خدمه، انت مسؤول، انت راجل مسؤول؟ وما بانش لك مسؤول؟ الحمد لله، مسؤول على انا ما راسي. كنعرفكش واش نعرفك واش مسؤول. انت مسؤول؟ اه، مسؤول على راسي، الحمد لله. لا، واش كتكون مسؤول مع هاد المراة ولا لا؟ اه، على انا كون ما كنتش مسؤول ما غاديش نطلع اصلا. شوف، ما تقوليش ما غاديش نطلع، لان بزاف الناس كيطلعوا كيتفلاو. كل واحد كيهضر على راسو. والدنيا مخلطه. انا كنسولك انت، واش انت مسؤول؟ اه، انا مسؤول، الحمد لله. صافي، انا كنسولك على راسك. واخا، ماشي مزيان، الحمد لله، هادشي اللي بغينا. هاد السيدة واش عجباتك؟ باغا في المعقول؟ الى كتاب، علاش لا؟ لا، انا كنسول على النية ديالك. المكتاب خليه. اه، عجباتني، اه. انت في نيتك عجباتك، بغيتيها؟ اه. باغيها في الحلال؟ حلالا طيبا، اه. هضر معاها. السلام عليكم اختي. عليكم السلام اخويا. ça va، كلشي بخير؟ الحمد لله، انت لاباس؟ كي دايرين؟ كي داير مالين الدار؟ كلشي مزيان؟ لاباس، ربي يخليك. الحمد لله. كتسكني هنا كتسكني في ايطاليا، no؟ اه، في ميلانو. اه، proprio في ميلانو ولا fuori؟ ميلانو ميلانو. آه، مزيان اختي. انت ناوية المعقول اختي يعني؟ ناوي المعقول، الحمد لله انا. راه وحده كتسمع فيها، راه ماشي كتهضر مخبيه ولا. لا، مرحبا. مرحبا. شوف، مرحبا، بغيت كتهضر حدا امها وطالعه بعيد من امها، وراه امها عارفاها معنا. وتدارنا كلشي، زعما عارفيني. باش انا. تعرف، امها راه هي اللي جابت لها كاس الماء دابا تشرب. مرحبا، والله العلي العظيم لا مرحبا. يعني السيدة راه باغا المعقول و انا قسما، شفت، انا قسما ورقة بيضاء، يعني انت خصك تكون انت ورقة بيضاء معانا. انا والله تباغي المعقول، ما نكذبش. ولكن السي الفقي، تسمح لي زعما باش ما نضيعش ليا الوقت، الصراحة ما ارتحيتش. زعما اول حاجة قال ما كيصليش، وانا اول حاجة شرطتها، قلتي لي شنو الشروط ديالك، اول حاجة قلتها خرجت من فمي خاصو يكون كيصلي ويكون كيخاف الله باش يخاف فيا حتى انا الله. هذا الشرط هذا ما موفيش عنده، وزعما ما ارتحيتش. واخا اختي، مرحبا. انا قابل هادشي اللي كتقولي، ولكن انت كتخافي الله وانت عارفاني انا كنخاف الله ولا ما كنخافوش. لا، انا ما حقاش انت قلتش لك ما كتخافي الله كتخافش. غتطلعي بالزيف اول حاجة اختي، فهمتيني؟ دابا انا جيتك صريح. ماشي هنا باش لا. انا ماشي هنا باش نتقابل. لا لا، ما اسمحلكش تهضر هكاك. مع اسمح لي. الرجال. اسمح لي، اسمح لي، الله يرحم والدي، راه كيديروا الزيف وكتدبع وتسلخ. اش فيها قضية؟ والله السي شوف، الفقي، انا ما طلعت كنتش شي حاله نتعجب والله. انا راه قبيلة طلعت حاله او طلعت، انا ديما كنطلع حالات انسانيه. راه اللي كينصدقوا واللي كينفخوا اغلبيتهم على المتبرجات وعلى ما دايرينش الزيف وعلى اللي كتلبسها من المينين للبوط الفوق، وكتلقاها كتجبد وتتصدق وتنفق وتعطي وكتمسح على دمعه المسكين وتدوز على شعر اليتيم وما تخلي ما تدير من الخير. من الهضرة كما كتقولوا هذه الهضره. هاد السيدة طالعه باحترامها، بالحياء ديالها، الكرامة ديالها. هي الشيء هي دابا هي قالت لك ما كتصليش، ما رضيتيش، صدقتي وليتي كتقول لها لا ما هذا. هي ما سباتكش وما عيراتكش وما اتهمتكش، هي من حقها قالت لك بغات راجل كيصلي. انت ما كتصليش، الله يسهل، قول الله يسهل عليها، الله يسهل عليا. ولكن فاش بديتي كتبقيتي كتهضر لا وانت كتخافي الله اللي ما دايرش الزيف، على خوف الله كيتقاس من الزيف؟ خوف الله ما كيتقاش من الزيف. انا قلت لك شحال من وحده ما دايرش الزيف ودغيا عاد تبدا تهضر معاك، تبدا تدمع. وحده راه دايرة الزيف تهضر معاها قال الله قال الرسول الحديث هادي وديروا الخير وصدقوا وصلي وبعد والله والله تا قلبها بحال الحجر. ما كنعممش، وكاينين الناس اللي دايرين الزيف وفيهم الخير، ولكن ما نقولوش انهم اللي ما دايرش الزيف ما فيهمش الخير. راه اللي داير الزيف كاينين بنات الناس دايرين الزيف، وكاينين بنات الحرام دايرين الزيف، وكاينين بنات الناس ما دايرينش الزيف، وكاينين بنات الحرام ما دايرينش الزيف. راه فين ما مشيتي كاين الحق ديال هنا وهنا. اذا ما بقاش نتهموا ونمشيو بالمظاهر. فهمنا واحد القضية باش نتفاهموا عليها جملة وتفصيله، وماشي الا شفت واحد داير اللحية غادي نثيق فيه، ولا واحد مكرط ما نثيقش فيه، لا، ولا واحد لابس جلابه وطربوش احمر وسلهام غادي نقول هذا ملك ما تيغلطش ولا ما تيخطاش، ولا غنقول لا. الناس فيهم وفيهم، والناس ما كتقاسش بالمظهر، كتقاس بالمخبر. ارى شنو عندك في الداخل ديالك، ارى قلبك كيدير. وشوف، اسمح لي سي الفقي، كون قال لي مثلا شوفي راه تقدري تلقاي واحد كيصلي ويكون ولد الحرام، انا متفقه مع زعما في هذه الهضرة، يقدر يكون راجل كيصلي ويكون هو كاينين موجودين كاينين، ولكن انا علاش كنقول الصلاة؟ حيت هذيك الصلاة هذيك الصلة الوحيدة اللي عندنا مع الله. الا انت ما كنتيش مهتم بانها تكون عندك الصلة مع الله، انك كتفرغ قلبك على الله، انا شنو غادي تزيدني انا؟ كيفاش انت ما مراضيش مع الله وغادي تراضيني انا؟ فهمتي؟ شوفي اختي، انت طلعتي بالحياء ديالك، طلعتي بالاداب ديالك، ما طلبتيش شي حاجة اللي هي خايبة، طلبتي الحلال وباغا المعقول وحتى تهضري باحترامك. شنو سميتك اخويا؟ ادم. ادم، شحال في عمرك انت؟ 30؟ 30 سنة. ما عمرك ما تزوجتي وكتصلي؟ نعم، بطبيعة الحال. كتصلي وما مبلي حتى حاجة بعدا؟ لا، ما مبليش الحمد لله، اللهم لك. لا كارو ولا حتى حاجة؟ لا، حتى شي بلي الحمد لله. منين انت في البلاد؟ توناتي. تحية للناس ديال تونات. تحياتي لك. هضر مع السيد، هضر معاه. السلام عليكم. وعليكم السلام اخويا. داير مزيان، امور هانيه؟ لاباس، ربي يخليك وانت لاباس عليك؟ الحمد لله، الله يطول عمرك. شنو هما الشروط ديالك؟ كيف ما قلت قبل، يكون الراجل مسؤول، كيخاف الله، كيصلي، هادو هما الشروط المهمة عندي. عاد طبعا يعني كتكون شحال من حاجة. انت ما عندكش مشكل انك مثلا شنو خويا؟ ما عندكش مشكل انك تجي الميريكان تخرجي من هنا؟ شوية صعيبة امريكان الصراحة، شوية بعيدة. صراحة ما عرفت. ولا كان ولد الناس مشيت للشينوانه. يرحم لك الوالدين، هذه هي كلمة ديالك. العظيم بالله بالي السيد انا بالي ولد الناس معقول، منور تبارك الله. اش خدام، شنو الخدمة ديالك؟ barber. ها؟ حلاق barber shop. حلاق، محل ديالك؟ محل ديالي الحمد لله. مزيان، محركة القضية هذيك. اللهم لك الحمد، الحمد لله. انت الفقيه. غنشوفوا المحل كيدير. يا سلام، والله العظيم كنت انا مرة نمشي نخدم ليه تم. مرحبا ولد الفقيه. ما لبس ليه la caisse تما بو تنبت باش ما يدير لها لا جلس ليه تم، انا نشد ليه la caisse نعطيه غير 30 اورو في الشهر ديال القهوة صافي. لا لا لا، المراة ما تخدم. انا الشرط الوحيد ديالي المراة ما تخدم الفقيه، كذب عليك. المراة تجلس في الدار. حيت راه دابا خصك تعرف القضية، كاين شي واحد النوع هنا كيسب، كاين شوف كاين واحد النوع كيكونوا في الجامع وكيكونوا في اللايفات. هذوك اللي كيكونوا في الجامع كيجيو عند الفقيه كيديروا ليه الروينه، كيصدعوه، ما كيخليهم يديروا، يغوتوا عليه وكتعطل واعوذ بالله من الرجيم وحنا كنتهلاو فيك، وكيصفوك كيخرج. كيكونوا في الصف الاول. هذوك كيكونوا اغلبيتهم محكمين فيهم عيالاتهم، كيشدوا لهم المانطه كاملة، كيعطيوه 30 اورو كل نهار، اورو قهوة كل نهار، اورو café macchiato اورو. يقول لي هاك ما تفوتش اورو، كتعطي 30 اورو كديرها لي في جيبو، 30 اورو 30 يوم في الشهر كل نهار قهوة. هذوك كتلقاهم كيخرجوا داك كذا، كيخرجوا على الفقيه مسكين، الفقيه كيهلكوه داك الشهر، داك الشيء اللي حابس هو في الدار كيتطلق على الفقيه. وعاد كاينين شي وحدين كيجيو في اللايفات كيسبوه كيعايروه، حتى هذوك كتلقاهم متحكمين فيهم العيالات ديالهم. دابا السي ادم خاصك تحكم la zone. بطبيعة الحال الفقيه، شوف. نعم. انا بنتي لي حاكمها. اللهم لك الحمد. اي والله الحمد. صراحة انا بعدا تحيت لك، بنتي لي ولد الناس. بارك الله فيك، الله يكبر بك الفقيه. انت واحد الانسان طيب صراحة، وال live ديالك محترم، شي انسان كيقلل الحياة كتهبطوه، فهمتي؟ والله يجعلني عند حسن الظن اخويا. والله العظيم. الله يحفظك اخويا. اش بالك اخي دابا كتشاور مع امها، راه جالسة تتفرج. لا لا، قلت لها سدي الباب حيت هي كتفرج في ال live تما. امك اش قالت؟ غير سدت الباب، قلت لها عيطي لها قول اش بان لك. عيطي سوليها. عيطي لها، عيطي لها. ما غتبانش هي، ما غتبانش، هضري معاها. لا لا لا. عيطي ليها ام الحاجه، اجي للصاله عند بنتك، اجي. شوف الصاله في البيت. اجي للبيت، دخلي للبيت، ناخذ رايك واش قابله بهذا الولد ولا لا. ام الحاجه. لا، ماشي هي اللي غتقبل، انا اللي غنقبل ولا لا. ها اللي كنقول لكم، قال لك ها شي وحدين، قال لك شي وحدين. السلام عليكم. لا، شي الحاجة بخير. ها انا جبتها، كي دايرة حاجه؟ دير لي الصوت. ها وراك كتسمع. يلا دير لها الصوت، دير لك الصداع، يلا بخير. كنسمعوش انا. هي ما كتسمعكش حتى انا مديره دير هذه. ال AirPods. السلام عليكم السي الفقيه، كي داير؟ سلام الحاجه، بخير. كلشي مزيان؟ الله الحمد يحفظك. لله، الله يطول في الله عمرك. يحفظك البنية، الله يصلح عليك. غفران واخا قريب يسالي، الله الله يتقبل يحفظك منا والله ومنك يجازيك صالح بخير الأعمال. على هادشي اللي كدير ديال الخير، الله يكثر خيرك والله الله العظيم. يتقبل منا، الله يتقبل منا ومنكم هذه الاواخر. جزيلا لك والله العشر العظيم. الاواخر من رمضان، الله يبلغنا واياك ليلة القدر. الله اللي كيدير شي حاجة الخير الله ييسر ليه فيها والله العظيم، الله يوفقه فيها. امين امين امين. اش بان لك الحاجة في هذا الوليد؟ انا تيبان لي ولد الناس والله العظيم. انا بنتي عندي غاليه، واللي غادي يبغيها غيكون حتى هو غالي بحالها. انا بنتي اللي غياخذها راه ولدي، هي بنتي وهو غيكون ولدي، والله يوفقها. الا كان ولد الحلال وغادي يعني يقدر بالمسؤولية ويكون ولد المسؤولية وولد الوقت، مرحبا والف مرحبا. ايوا والله يتاوم، لا الا كانت هي مهتمة به، نطلب الله تعالى يتاويهم من الخير. هذا الشيء اللي كان، غير هو حيت يعني المشكل اللي عنده حيت بعيد شوية في ميريكان، كيفاش يعني غادي يجي او كيفاش غادي يتواصلوا، او هذا هو اللي فين كاين المشكل. حيت يعني السي الفقيه راه كتعرف، يعني الانسان اللي يعني خصو يعني ملي كيكون الوضوح وكتكون يعني فالانسان يعني نتمنوا ان شاء الله يعني لا تفاهموا، يعني على الاقل نعرفوا اشنو غادي يدير. راه الله كنت باغا يسر لهم نسولو. جميعا، الله يسر ليه وليها. امين يا رب العالمين، امين. اش بان لك اختي ريمان؟ بصراحة كيف ما قالت ماما، زعما هذاك الشيء كنت نيت باغا نسولو دابا، زعما واش هو غادي يقدر يجي هنا؟ زعما مسافة طويلة بزاف، بعاد على بعضياتنا. المغرب الا كان يقدر يمشي للمغرب ما كاينش مشكل، الا تفاهمنا مثلا في التليفون. الحاجة دابا اشنو فيها هي الماتشات الميريكان سي دابا غاتسي؟ لا، ما عنديش مشكل. لا. انا بنتي والله العظيم، انا لا، بنتي اهم حاجة انني نزوجها لواحد الشخص اللي يخاف فيها الله ويخاف عليها. انا بنتي لا طامعه فيها ولا باغا منها ولا بغيت منها، بغيت تعيش مرتاحة مع الزوج ديالها، بغيت الزوج يكون صالح ليها، اللي تكون مرتاحة معاه، اللي تولد معاها وليدات الحلال ديالها وتعيش معاه مرتاحه. هذا هو الشرط الوحيد اللي عندي انايا. تمشي لامريكا، تمشي لكندا، ما عندي حتى شي مشكل. اهم حاجة انني نكون مطمئنة عليها، انا نحطها في واحد البلاصة نكون مطمئنة عليها. هذاك الشيء اللي كاين. شوف، لا هو راه غيطمع فيها لا هي غطمع فيه، لا هو في امريكا راه عايش بخير وهي في طاليان عايشه بخير. الحمد لله. يعني كلشي واكل شارب ناعس مخيم برا. اييه، الحمد دابا الا لله. كانوا غيتزوجوا بالزواج ديال المعقول، لان هادشي ما غيطمعش فيه. لا، راه داك الشيء لا، انا قلت على قبل، ماشي قلت باش نمشي نعيش معاه، قبل زعما تعارف والعائلات باش يتلاقاو، وهو زعما يعني خاصنا نتلاقاو على الاقل مرة مثلا، واخا مع العائلة وهكاك، خاصنا ضروري نتلاقاو قبل ما نديرو راه يجي مثلا. هو راه يجي، انت تقدر داك الشيء هو واش غادي يقدر يجي، غادي يخلي المشروع ديالو تما؟ لا، راه كاين الدراري اللي خدامين عندي، الدري صاحبي شريك انا وياه، فهمتي؟ راه كاين وخا راه بطبيعة الحال وانا ما غاديش نسافر، عندي المشروع ديالي، ما كنسافرش، ضروري كنهبط نشوف الوالدين هنا. وزعما شحال خاصك الوقت ديال التعارف؟ حيت انا الصراحة بغيت نتعرف على واحد الراجل، بغيت هذاك الشيء زعما يكون شوية ما نطولش بزاف في التعارف. الا كنت غادا نتعرف على شي حد يعني ناوي معايا الحلال، ما بغاش نطول بزاف، يقول لي عام ولا عامين ولا 6 شهور. شوف، فهمتي؟ يعني المدة ديال التعارف ديالي نتعرف على البنت مثلا باش نجي لدارها واحد المدة ديال شهر، بين شهر، شهر ونص. من بعد انا غادي مثلا غادي نجي لداركم وقت الفترة ديال الخطوبه، بطبيعة الحال الانسان كيزيد كيتعرف. شحال الفترة ديال الخطوبه؟ عاوتاني كتراوح ما بين ديك شهرين، شهر ونص، المهم ال maximum 4 شهور كلشي. والله يوفق، نتمنى من الله خير ان شاء الله، الله ييسر الامور، لا فيه الخير الله ييسر الامور. السي الفقيه وشكرا جزيلا، شكرا، الله يكثر خير. وشوف السيد راه قالك ماشي مشكل، يقدر يتنقل يجي يشوفكم وتشوف. مرحبا مرحبا. والديك في كاينين؟ دابا حاليا كاينين في فاس. فاس، يعني داركم فاس؟ اه، دارنا فاس. الوالد والوالده. وانت يا ريمان، الوالد معكم تما؟ والد كي عايش حنا في حتى هو في ميلانو. هاكا مجموعة ميلان، يعني الى غتشوفوا تلاقاو العائلة خصهم تعودوا المغرب. ما كاين حتى مشكل الا تفاهمنا وداك الشيء، ما كاين حتى شي مشكل الا توفقوا وتفاهموا دابا في المكالمة وهضروا وتفاهموا، ما كاين حتى شي مشكل ان شاء الله. ايوا حنا لا تفاهموا ما نزيدهم حنا غير خير، حنا بغينا يشدوا الطريق اللي كيبغي الله ويكونوا في الحلال، هذا هو المعنى. ايوا هادشي علاش نقلبوا والله العظيم، حنا لا البنتي لا اي بنيه بغينا لهم الزوج الصالح، لا الولاد بغينا لهم العيالات الصالحين، والوليدات ولا البنيات بغينا لهم الرجال الصالحين. الله يوفق الجميع. اش بالك اسيدي ادم؟ تيبانوا لي انسان الناس معقولين. شكرا جزيلا سي الفقيه. ما كنسمعكش. راه سلمت عليك ماما، ما سمعتيهاش. حيدي يديك من تحت، حيدي يديك من تحت. الله يحفظك الحاج، الله ينورك، الله يحفظك، الله يحفظك. اش قلتي؟ تيبانوا ناس معقولين، الله يعمرها دار، فهمتي؟ داكشي اللي كاين تفاهمنا راه غادي. سمعتي السيدة راه حدا امها كتهضر، ماشي فهمتيني؟ طالعين بنيات حنا ديال الزواج، ماشي غادي نتفلاو على بنات الناس. هو راه هذه، شوف هذه الدنيا فايته، راه شحال قدام نعيشوا، راه ما اعمار امتي بين 60 و 70، ما هو الواقع، ما غاديش نطولوها بزاف. الانسان راه واحد النهار طرقه تطفى، ولكن راه يبقى هذاك العمل اللي درتي مزيان. الا كنتي ولد الناس راه ربي غيجازيك، ولا كنتي كتفلى على الناس ولا على بنات الناس ربي راه غادي يجازيك. هادشي اللي كاين في الواحد كيجازي الله على قد نيته. بلاتي نديروا واحد التصويت نشوفوا هاد الجمهور اش كيقولوا حتى هما، حيت هاد الجمهور عندي خصو يداروا يصوت. كيبغيو يصوتوا شويه، يلا صوتوا، شكون اللي ما فرحان وشكون اللي ما فرحانش. يا ربي السلام. زعما هو باقي ما سولني حتى شي حاجه، ما عرفتش واش عنده شي حاجة خاصو ضروري في المراة اللي بغى يتزوج بيها ولا. دابا انت اخويا ادم. نعم اخويا. شنو هما الحوايج اللي ضروري خصهم يكونوا في المراة ديالك؟ الشروط الوحيدين واللي اساسيين ضروري يكونوا في المراة، يكون واحد الانسانة كتحترمني وكتقدرني، فهمتي، وكتحترم الاهل ديالي وكتخاف الله بطبيعة الحال، و هادو هما الشروط الاساسية. الانسانة تكون كتحشم، الاحترام هو كلشي، وتكون بنت الناس. اجي نسولك حقا، هي سولاتني قالت لي في الاول شحال فيك فطول؟ متر 81. ها صافي فلتي منها. حيت هي فيها متر 70 تبارك الله، قالت لي في الاول ما غيمكنش تاخذ واحد قصر منها، ما يمكنش ثاني. لا انا ما نبغيهاش راسي اصلا. الله يرضي عليك. ما نبغيهاش راسي. الله يرضي عليك، هذاك الشيء اللي كاين. اي والله يسخر لكم الامور. درتي لها abonner؟ لا مازال. ودير لها abonner. مرحبا. ندير لك abonner وتواصلوا ويتواصلوا حتى العائلات، ولا كان فيها خير الله يسهل عليكم. مرحبا والله مرحبا، شكرا بزاف، الله يطول عمرك. الله يسهل لك الامور. شكرا. الله يحفظك، بارك الله فيك. شكرا، الله يسهل عليك، الله يعاونك. امين، الله يحفظك.